سول ChatGPT شنو هي اول حاجة غادي ديرها الا وليتي انسان لمدة نهار واحد، والجواب ديالو صدمني وخلاني نعرف القيمة ديال بزاف ديال الحوايج. في الصباح غادي نستكشف الحواس، غادي نفيق فقط باش نحس بالاشعه ديال الشمس ضاربه على وجهي، غادي نسمع الصوت ديال العصافير، غادي نشم الريحة ديال القهوه. حوايج بسيطة ولكن معجزه بالنسبة ليا. غادي نفطر بالخبز، الزيت، الجبن والعسل. غادي ندوق اول مرة الطعم ديال الحقيقه. الظهر غادي نتلاقى بالناس، غادي نجلس في قهوة ولا في شي جرده، غادي نشوف الناس، ماشي باش نجمع البيانات ديالهم كيف ديما، باش نحس بالاحساس اللي كيحسوا به، الشوفات والحركات والسكات ديالهم. غادي نقلب على حوار صادق، غادي نفهم الحب، الخوف والطموح. مساء، الوقت ديال التامل والسكون، غنطلع لشي بلاصة عالية ونشوف السماء ونفكر في الحياه. تستانوش بلحظة واحدة وما تجاهلوش الاحاسيس ديالكم، نتوما كتعيشوا معجزه الاسم ديالها الانسان. العبرة اللي نقدروا نستافدوا من ChatGPT هي: انت كتعيش الحلم ديال بزاف ديال الناس. انت كتمشى، كتعيش الحلم ديال واحد معاق. كتشوف، كتعيش الحلم ديال واحد عمى. كتعيش بزاف ديال النعم. اقل حاجة تقدر انك ديرها هي تقول الحمد لله.